نهضر على راسي، يعني كمغربي عايش هنايا وداكشي. بغيت ن partager هذا ال plan ديال كيفاش علاقتي مع اخوان الجزائريين هنايا في فرنسا. واش الاخوان، سلامكم الدراري، مرحبا بكم الدراري في la vidéo جديده. نتمنى كلشي يكون بخير. اللي كيقرا الله يسهل عليه، اللي خدام الله يكمل عليه. وقيته ديال الامتحانات هذه، الله ينجح اي واحد والله يوصلو فين باغي يوصل. واللي عنده شي مريض الدراري في عائلته الله يشافيه ليه. La vidéo ديال الدراري ديال اليوم غتكون شويه، فهمتوني، المهم غنهضر انايا par expérience ديالي، يعني شي حاجة ديالي، فهمتوني. المهم في زعما مؤخرا راه المهم كان واحد شوية الجدل وهذا وهذا وهذا، ومع العلم ان كما كتشوفوا les réseaux، لا من هنا لا من هنا، لا ديال المغاربة لا ديال الجزائريين، شي وحدين اللي كيبغيو يخلقوا صراحة الله الفتنه. ما علينا، انا غادي نهضر على راسي. انا بغيت partager واحد ال plan باش الاخوان توضح لهم الصورة ويعرفوا زعما المغاربة وداكشي. وانا كنهضر على راسي، يعني كمغربي عايش هنايا وداكشي. بغيت ن partager هذا ال plan ديال كيفاش علاقتي مع اخوان الجزائريين هنايا في فرنسا. مع العلم انني، فهمتوني، راكم عارفين مغربي كنموت على المغرب بلادي ومفتخر بها وداير هاي داير رايه هنايا قبل ما ينوض هذا الصداع، قبل ما ينوض هذاك المشكل ديال الماتش ديال بركان وداكشي. عارفين ان المغرب هذا هو ال drapeau ديالها، هذه هي الخريطة ديالها. مع العلم ان كاين اللي كيبغيو الصراحة ي provoquer يو شي حويجات، mais bon حنا بحال هادوك، فهمتوا. الحمد لله راه المغرب غادي غادي كي développer بزاف بزاف بزاف. راه هادشي راه باين، فهمتوني، باين ان المغرب تبارك الله شهر على شهر، سيمانه على سيمانه كيتحلوا des projets، كاينين des projets كي avancer يو مزيان. donc الدراري الحمد لله لا خوف على بلادنا. هادشي اللي نقول لكم انا، وهادشي اللي كنشوف انا، هادشي اللي كيبان لي، حيت كاين اللي كتكون عينو زوينة وعقلو كيشوف الحويجات الزوينين، راه كيبانوا ليه الحويجات الزوينين. كاين اللي ديما لا ولا يشوف الحويجات الخايبين. راه انا في راسي راه حتى واحد ما كامل مكمول. انا بقيت نشوف غير الحويجات الخايبين ديالي، راه غنولي ديما، فهمتوني، كيبان لي الحويجات الخايبين في راسي. ولا شفت الحويجات الزوينين اللي كندير، ولا الناس صحابي نشوف فيهم الحويجات الزوينين ونخلي الحويجات الخايبين والحويجات، راه غتكون علاقة مزيانه، فهمتوا ال plan الدراري. المهم الحمد لله المغرب راه غادي كي développer مزيان، وهذا الشيء شهادة ديال الجميع. والمغرب ما كيحشمكش وما كيشوهكش، surtout هنايا راكم عارفين عايشين هنا في فرنسا بلاد الغربة وداك الشيء. الكوار كيمشيو للمغرب، فهمتوني، الكوار كيمشيو للمغرب، بزاف ديال الحويجات ما كيحشمكش المغرب، كيجيو منبهرين واو واو واو. surtout حنا راه معروفين بالضيافه والكرم الضيافة وهذاك الشيء، دوك راه كيجيو حالين فامهم. هادشي اللي كاين الدراري. بغيت ن partager معكم كما قلت لكم اليوم العلاقة ديالي انايا مع الجزائريين، عادي كمغربي هنايا كيفاش كنتعامل مع الجزائريين، والجزائريين كيفاش كيتعاملوا معايا، يعني والناس اللي كنعرفهم شنو كيديروا هنايا وشنو علاقتي بهم هنايا. اول واحدين الدراري عرفتهم هما واحد ثلاثة جزائريين، صراحة ثلاثة القبايليه. ملي كنت كنقرا كما عارفين انا راه كتجي étudiant، كانوا معايا في la formation ديالي. الصراحة كانوا الله يعمرها دار، كاين الاحترام، فهمتوني، كاين الاحترام، محترميني محترمهم. في القراية كنا كنتعاونوا. واش عندك انت؟ هما كانوا déjà هنا قبل مني في فرنسا قراو، المهم كانوا déjà قبل مني هنا في فرنسا. ديك بعض المرات كانوا كيكونوا عندهم des TD قدام هذاك الشيء، كنا كنتعاونوا. واخا في الامتحانات انا راه درت هادي في les TP، الحمد لله كما عارفين كتجي expérience ديالي كنت كنعاونوا في les TP داكشي. المهم كنا كنتعاونوا من هاد الطرف وهاد الطرف. donc هنا كانت وباقي العلاقة الحمد لله معاهم مزيانه، مرة مرة كيديروا لي des j'aime هذا، donc راه العلاقة مزيانه. المهم وعاوتاني من وراء الدراري la formation ديالي كتهبط ل Montpellier stage، تلاقيت مع واحد الدري كان معايا في CROUS، une résidence universitaire، كان معايا تما الدراري. شو هذا صحه، شو الجو الدراري في المدينة فين ساكن كيفاش داير الصيف. دابا كنهضر معكم حنايا في شهر 5، البداية ديال شهر 5. كما قلت لكم الدراري كتهبط من وراها المونبوليي، كتلاقيت الدراري مع واحد الدري الله يعمرها دار، ما نكذبش عليكم، ولد الناس معقول، راه تبارك الله، راه فهمتي. شوف راه حتى حنا فينا المغاربة اللي خايبين وما علينا، كما حتى هما فيهم اللي خايبين واللي مزيانين. انا كنهضر على هذا الدري، نقدر نقول سميتو عزيز، تبارك الله راه هذا العام هو الاخر عنده ديال الدكتوراه. كان عاوني في ال rapport ديال stage ديالي، كنا كنخرجوا مشينا تبحرنا، شنو عاوتاني نقدر نقول لكم، مشينا تبحرنا، مشينا كنا كنديروا الطواجن. كنت كندير الطواجن داكشي، كنت كنعيط عليهم. الصراحة ما عرفتش، نمشي نضرب دوره من هنا. كنا كنديروا الطواجن الدراري، فهمتوني؟ هو ما راه كيعرفش يطيب الطاجين ديال المغرب، وانا كان عندي واحد الطاجين ديال الطين، لا يا ربي، كان ديال واحد الدري معاد حتى هو كان جا عندي. المهم كنا كنديروا طواجنات هذاك الشيء. المهم دري الله يعمرها دار، معقول وولد الناس، راه الانسان كيجبدوها فعله صافي. كان كيحترمني، كنحتارمو. شوف، في الاول قلنا ليه شوف، هو عارف ضروري، فهمتوني، الحنين ديالو غادي يجرو لجهة بلادو، وانا الحنين ديالي غيجرني لجهة بلادي. قلت لي واحد النهار: شوف، ما عمرنا غادي نجبدو السياسه، السلام عليكم. قال لي: صافي، on est d'accord. فهمتوني؟ حيت جبدنا السياسة ما شوف، خاصك تطبق السياسه. انا اخويا جاي هنايا، انا وياه بجوجنا متغربين بجوجنا، ماشي بلادنا هادي، لاقاتنا الوقت هنايا، donc خاصنا نكري واحد العلاقة مزيانه او لا بلاش. ومع العلم ان كاين شي وحدين عاوتاني تعرفت عليهم، كاين شي وحدين جزائريين، فهمتوني، مزيرين من جهة المغرب، الله يسهل عليهم، مزيرين من جهة المغرب، ولكن حتى هما كتلقاهم، فهمتوني، ماشي بحال هاد الدراري اللي قلت لكم انا راه كانوا كيقراو معايا، donc عارفين وفاهمين الوقت. هذا الدري هذا راه تبارك الله، راه هذا العام عنده هو الاخر ديال ال cycle doctorat ديالو، donc راه bien placé، راه خدام هادي بخير، كيدير les recherches ديالو ديال الدكتوراه، فهمتوني؟ donc الدراري، وكاينين شي وحدين اخرين اللي فهمتي كتحس به نتايا مني كيجي تسالم معاه وهذا خونا مقروص وداك الشيء، راه نتايا، فهمتوني، انت كدير des limites، انت كدير des limites، surtout في la cas الاخرى. نهار تخصينا، واحد بدا فهمتي كيضحك معايا بالمغرب، ها ها وا المروك تخصى داك الشيء. قلت لي شوف، قلت لي هذاك راه كتبقى compétition، تخصينا عادي. واخا مع العلم انهم مني كانوا تقصاو والله ما قلت لي شي حاجه، فهمتوني؟ قلت لي هاني، المرة الجاية وصافي. هو بدا كيضحك، عرفتي كتحس به مزير. من تما وانا نبلاكاردي، قلت لي شي وانت مني هكا، السلام عليكم اخويا، عمرني غنبقى نهضر معاك ولا نضحك معاك ولا شي حاجه. donc وليت كنتعامل معاه كشيء، فهمتوني؟ حيت هذا يقدر ماشي ضروري حتى الجزائري، يقدر يكون ليبي، افغاني، دير لي هكا صافي غادي نبلاكاردي. كيضحك، كيكريتيكي، فهمتوا ال plan؟ باغي provoquer. par contre دابا دوك الدراري الاخرين، عزيز ولا اسماعيل ولا حنين ولا اللي كانوا كيقراو معايا، راه الاحترام باقيين. دابا يقدر يعيط ليا: اخويا حمزة بغيت نسولك في شي plan، داكشي بالعكس على الراس والعين. اما الاخرين صافي. الاخر بعدا واحد اللي قلت لك كنت وليت كنتعامل معاه كمجرد شيء، يقدر نتلاقى معاه وجه في وجه، يقول لي السلام نقول لي السلام، ما يقولش لي السلام ما غنقولش ليه السلام، normal عادي، ما كاينش غرام ديال المشكل. المهم الدراري، باش ما نطولش عليكم la vidéo تكون طويله، حاولت نلخص لكم شوية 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 زعما من العلاقة ديالي هنايا مع الجزائريين، وهادشي اللي كاين الدراري. وبغيت نوضح عاوتاني واحد الحاجة يلا طاحت لي في راسي، انا راه مع كلشي بحال ما هكا، فهمتوني؟ راه يقدر يكون واحد، كاين حتى شي مغاربة هنا، راكم عارفين هذوك اللي كيجيو هنايا، الشاب المغربي، كاين واحد النوع من الشباب المغاربة كيجيو هنايا كيولي صافي كيقول لك المغرب صافي، عايسب بيعير المغرب هادي، مع العلم ان مكتوبة ليه في وجهه من المغرب باينه. وهادو هما اللي كيعطيو صوره خايبة علينا حنايا، فهمتوني؟ كيعطيو واحد ال mauvaise image على المغاربة اللي كاينين هنايا، اللي محترمين راسهم واللي بزاف ديال الحويجات. هادوك تما كنتعامل معاهم بحال هكا، كنولي نتعامل معاه كشيء. يعني انا باش ما تكون لا فتنة لا حتى شي حاجة على ود هاد الدري اللي هذاك النهار بداو كيضحكوا على المغرب وهذا، وليت كنتعامل معاهم لحد الان، وحسوا بها، حسوا بها وعرفوا، فهمتوني؟ راه الواحد ملي كيتبدل عليك، كيتبدل ال comportement ديالو لك انت، فهمتي، الاتجاه ديالك انت، راه كتحس بشي حاجه. صافي، هادشي اللي كاين الدراري. وراه احسن طريقه باش تبين لشي واحد انه ما احترمكش ولا هذا، راه ماشي عاوتاني نتايا بدا يكريتيكي لك في شي حاجة ديالك انت تكريتيكي، صافي خلي. surtout حنا اخويا الحمد لله، راه المغرب راه تبارك الله راه غادي avancé مزيان مزيان مزيان. وهادشي ماشي حتى انا مغربي كنقولوا هادشي par، فهمتوني، بالعاطفه، لا. اشوف الناس الاخرين اللي كيمشيو، شوف اخويا التوانسه، المغاربه، القور، بزاف ديال الناس اللي كيمشيو اخويا المغرب، شوف شنو ال retour اللي كيعطيو على المغرب، فهمتوني؟ هذا هو اللي كيحكم. اما انا ما غنهضرش لكم على بلادي خويا، بلادي زوينه، واللي بغى يشوفها واللي بغى يحكم عليها خاصو يمشي وغادي يشوف داك الشيء، فهمتيني، اونلاين. وزيدون راه مؤخرا وليتو كتشوفوا، راه ما نهضرش انايا، فينيسيوس لاعب ديال الريال، ماتخ جيمز المغني الفرنسي، يعني الناس اللي فهمتوني. راهم راه تبارك الله كتلقى عندهم الملايين في الانستغرام، فيسبوك، يوتيوب وداكشي، وشوفوا شنو كيقولوا على المغرب وبدون مقابل، بدون كنقول لكم مقابل، ما يعني ماشي مخلصاهم وزارة السياحه، بدون مقابل. داكشي تبارك الله كيعطيو زعما la réalité على المغرب ديالنا، والحمد لله. هادشي اللي باغي نوصلوا ليه الدراري، وهادشي اللي كاين. يلا تحياتي الدراري ونهاركم مبروك والله يسهل على الجميع.